جميعا، صباح الخير DXN. نتمنى الجميع يكون في امان الله وحفظه. كنقدم لكم مجموعة كالو الرائعة اللي هي مجموعة مستخلصه من مصادر طبيعيه، الوجه والجسم. donc هي صالحه للوجه والجسم، يعني كنقولوا التجميل الخارجي او التجميل الحديث، d'accord. يعني مجموعة كالو الشعار ديالها ولا هي مستوحاة من هاد الكلمة كالاو، مستوحاة ككلمة يونانية، d'accord. يعني هي كتشرح العافية، الصحة والعافية. سبحان الله، يعني حنا منتجاتنا ولا الأسماء اللي متعلقة دائما بالمنتجات ديالنا رائعة، يعني كتلقى دائما الاسم كيعني دائما الصحة، العافية، voilà الجمال. donc العافية، كالاو كتعني العافية. باش الناس اللي يسولوكم نقول لكم شنو معنى كالاو، donc كتعني العافية. alors بالنسبة لهذه المجموعة، إلا لاحظتوا معايا فيها منتجات يعني كاملة، يعني فيها la gamme متكاملة، يعني كتبدا من هذا، من المنظف الرغوي حتى الاخر منتج اللي غادي نقولوا هو هذا الزيت الليلي. voilà باش تكون الامور واضحه، يعني حتى من المنتجات اللي عندها علاقة، ماشي مشكل، اللي عندها علاقة بالبحر مثلا ولا ب la piscine، يعني هاد la gamme complète. عندنا العلاقة بالحمام. voilà donc عندنا هذا رائع جدا، حتى هو فيه العطر، شفتوه عطر فاخر رائع جدا. donc هذا الزيت ايضا اللي حتى هو عنده الرائحة ديالو جميلة جدا، هذا زيت جاف حتى هو رائع جدا جدا صراحة. يعني عندنا بالنسبة للهالات تحت العينين، يعني صراحة c'est une gamme qui est complète، خصوصا انا بالنسبة لي هذا السيروم متميز بزاف، رائع جدا. شفتوا فيه الحبوب، ردوا معايا البال وشوفوا لي الزجاج، يعني حتى l'emballage راه كلشي مدروس الحمد لله، كلشي مدروس صراحة. alors اليدين، الوجه المرطب، le masque، يعني كتلقى la gamme كاملة الحمد لله متوفرة في هاد la gamme صراحة. حتى الثمن ديالها صراحة، يعني الثمن ديالها راه يعني مزيان صراحة، مزيان، الصحة والعافية. كاين الا لاحظتوا كاين سيروم ديال الشد الفوري هو هذا، كاين سيروم مثلا ديال لشد الوجه حتى هو بالليل، يعني كاينه la gamme bleue و la gamme البيضاء. يعني كاين حتى الواقي الشمس 50 SPF، لاحظوا معايا، وعندنا الواقي الشمس 30 SPF. ان شاء الله هادو راه غير متوفرين دابا في ال stock.